راح نروح للعين الثانية، لا ميم شوز بوبي، فتحي عينك. ثانك يو. وهنا الا بغينا القصة تاع العين تبان افتح، نروحو ندو كوريكتور ولا كونسيلر افتح اذا كنا حابين نديرو الوان فاتحة اكثر. فتحي عيناتك نورمالمون كيما هكا. شكرا انا لك. نملح دونك بخاطر جو بونس غير لي سيل. مازال ندو بيوتي بلندر صغير، نبلندو برك الكونسيلر نتاعنا. راح ندمج، يعني ما نخليش هذيك لا ديماركاسيون، الفرق بين اللونين اللي يكون كاين تدرج باه يجي الماكياج نظيف اكثر. نروح بلون انتقالي فاتح. وراح هنايا نجيب لون يعني شويه ايغيزي، شويه يبرق، ما يعطينا يعني لمسه شابه. يعني هنا حسب طلب الزبونه، كاين اللي تحب الاضاءه وكاين اللي تحب الجليتر وكاين اللي لا، يعني كل ريجيون وش يبغوا. حطيت شويه، راح اخذ فرشاه الدمج يعني ننظفها ونعاود ما نخليش هذيك لا ديماركاسيون. اوكي، وراح نحط شويه تاع بيغمون، بنعطي شويه اضاءه شويه باش تحس روحها باللي رايحه العرس. اوكي راح اليوم بلي بانسو مضغوط نحط به البيغمون. البيغمون تجي حبيبه تاعه صغيره جدا عكس الجليتر، تجي الحبيبه تاعو كبيره. نكتفيو اليوم بالعينين كوكي ولا يكفيك الوقت؟ كيما تحبوا كيما تحبوا، ما عنديش مشكل. هي بقات لنا ربما اقل من 5 دقائق على ختام عدنا نهار اليوم. ماشي مشكل. كيفاش نقدروا نديروا؟ كيما تحبوا، ما عنديش مشكل كيما تحبوا. هل يسعك الوقت؟ ليس كثيرا. ليس كثيرا. اوكي. ممتاز. شوفوا خلينا نكمل، نروحوا عند شيف نديم ونعاودوا نرجعوا نشوفوا الشكل البيغمون النهائي. تخي بيان. دونك نخليوك تكمل رابيدمون. شوفوا البيغمون ونروحوا اون فوا بوغ توت عند شيف. البيغمون يلصق بلا لاكول. بلا لاكول. وي باسكو حبيبه تاعو صغيره. كونتخيرمون الجليتر اللي لازم لازم لاكول باسكو يكنتر. تخي بيان. دوك راح نجيب ايلينر، نحدد لها عينها بالايلينر. راح نديروه ايلينر مفتوح، نتبعوا لا توندونس، نروحوا على الايلينر تاع بكري. دونك راح اخذ يعني سحبه من اخر الرمش. دونك يعني كوكي اليوم نخليو نكتفيو فقط بالعينين، ولا بروشين فوا اللي تكون حاضره معنا ديروا لا باز، يمكن نفصلوا اكثر في لو فون دو تان. تفضلي كملي عينين كيما انت حابه. عينك راح ندي منا الكسره خط غلقي، خاصني يكون الاي لاينر تبعي مانيفيك مفتوح. بون راح نفتحو قليلا، راح نانتونسيه يعني بهدي سحبه عينها كالقطه. راح نكمل وننظفو. نروح نخدم العين الثانيه بنفس الطريقه. افتحي غلقي. دونك هذه اخر مرحله يمكن في الميك اب تاع العينين. مازالها الرموش فقط.